بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي المشاهدين. طبعا اليوم عندنا سيارة توسان 2007 أو 2008، محرك ديزل 2.0 لتر. طبعا مشكلة عندنا أن السيارة كرانكينج، يعني تعطي دق سلف لكن لا تشتغل كرانكينج but didn't start. طبعا شوفوا بالجهاز الفحص أنا ندير ريد فولت كودز. طبعا بي 0340 اللي هي الكام شافت بوزيشن سنسر اي سيركت مالفانكشن بنك 1. طبعا هي فيها بنك 1 بريزنت اللي هو تو موجود العطل هذا. تو نحاولوا نحذف العطل كلير. حطل العطل نحاول نديروا ريد داتا ستريم. نلاحظوا حاجة ان الانجن سبيد طبعا الانجن حطوا على الانجن سبيد. شوفوا الانجن سبيد. طبعا كرانكينج السيارة توا ما فيش اي حاجة. توا طبعا مشكلة سير جربوا ندور السيارة. هاي خليك ماسك ها. شوف 1 فولت تمام، بس شوف 1 فولت بس. نشوف نقيس المقاومة هيك مش معطي اي مقاومة. طبعا السيارة بعد بردة توا حاطين طبعا الحساس عمود الكرنك اللي هو كرانك شافت بوزيشن سنسر. نقيسه طبعا المقاومة متاعه 1.013 كيلو اوم. طبعا البداية كان معطي ب 0340 اللي هو الكام شافت بوزيشن سنسر اي سيركت مالفانكشن اللي هو هذا عندنا حساس عمود الكامة. معطي المشكلة في حساس عمود الكامة. هاي قد تدور عندي نقول لك باطل. بس ترى بس فهيك نشوفه. طبعا معطي عندنا مقاومة 1.011 كيلو اوم. نحطه طبعا على الاي سي. طبعا نحطه عليه توا نجربه من دوره. اسفين طبعا على التصوير لو مو واضح لاني بروحي هيك ندوره. شوفوا عطل عندي اثنين يعني هيك حساس توا هيك قراءته سليمة. شوفوا على الاوم معطي 1.0 كيلو اوم. نجربه توا هيك نشغلوا السيارة نعقل الفيش طبعا بتاعه من هنا. هيك طبعا عرقنا الفيش الخاص به اللي هو هذا. نجربه تو نشغل السيارة. هيك طبعا شوفوا الكودز ما فيش اي كود. طبعا ندير رجوع شريط داتا ستريم. تو عندنا الانجن سبيد. نحط الانجن سبيد نجرب نولع السيارة طبعا. بسم الله. نخلوا هذا هيك نشوف نولع السيارة. نشوف الانجن سبيد اللي هو قراءة حساس الكرنك. شوفوا طبعا السيارة اشتغلت معنا. حساس الكرنك يقرا ما فيه اي مشكلة، لكن لما تسخن السيارة يفصل الحساس. في مشكلة في الحساس كرنك لابد يتغير.